السلام عليكم، بسم الله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله. ان شاء الله مع بعض كده هنجهز الاكسرام ده ونرشه ونديله برايمر بلاستيك. طرق التجهيز بتاعته بشكل عام بيتنفض وياخد سكوتش برايت صنفر او صنفره 1000 بالميه. سكوتش برايت دي بمزانقه وكلام من ده بيتصنفر كويس جدا. بعد كده بنبدا بنطهر فيه طبعا مطهرات بتكون انتي ستاتيك، يعني مضاده للشحنات، ممكن نطهر بيها. وفي بعض انواع البلاستيك يفضل انك تسخن عليها الاول، تسخن الاول وبعد كده تغسلها بميه، تصنفرها وتسخن عليها في الحراره يعني، وبعد كده تصنفر ويعني تطهرها وكده، يعني تسخن عليها حراره عشان لو فيها اي زفار او حاجه تطلع. ولكن يعني عادي الامر ان شاء الله تمام، مفيش مشاكل. انت اهم حاجه تصنفر كويس وتطهر كويس، وتبدا اللي انت تطبق البرايمر البلاستيك الادهيشن بروموتور سواء شفاف او الرصاصي قبل اللون زي ما هنشوف ان شاء الله دلوقتي. ان شاء الله الادهيشن بروموتور الشفاف اللي هو عازل الجلد مهم جدا ده، او عازل بيكون فاضي كده، بيتقال عليه شفاف برضه. ياخد وش كده بسم الله بتاع 100 جرام كده، 150 جرام يديله وش كده. المسدسات اللي بنشتغل بيها بتكون فونيا 1 و2 1 و3 1 و4 في الحدود دي يعني. مهم جدا كده تنزل برايمر بلاستيك في كل المزاني وش كده اهو، شايفين بيلمع ازاي؟ كنا عملنا قبل كده تجربة، مهم طبعا الصنفرة ضرورية، لكن عملنا تجربة يعني حاجة قديمة عندك كده ترش الادهيشن بروموتر دون بدون صنفرة وحصل التصاق، لكن مش صح، لازم تطفي اللمعة، احنا بنقول تجربة بس. تمام كده احنا 5 دقايق كده 10 دقايق ننزل باللون. ما تنزلش باللون وهو طري، وما تقعدش اكتر من 10 دقايق او نص ساعة، يعني اخرك ربع ساعة نص ساعة، اكتر من كده مش صح. دول 100 جرام كده يا رجاله. طبعا احنا هنا عدى تقريبا 10 دقايق او ربع ساعه. ما تحاولش تنزل وهو طالع عشان ما يفتحش معاك، المسدس يتغسل كويس. ده البيس كوت، اللون ده كده اللون البيس كوت. الاكسرام طبعا اتنفض، ضغط الهواء بيكون 2 بار كده يا رجاله. الاكسرام طبعا بعد ما طهرناه اتنفض يعني الحمد لله كويس قوي، عشان ربنا يكرمك كده ما يكونش فيه تراب او اي حاجه. حاول ما تضعفش الهواء قوي، عشان يعني ضعف الهواء بيقفل اللون، خلي بالك. كل ما الهواء كان شديد كل ما اللون يكون فاتح، كل ما الهواء ضعيف كل ما اللون يغمق معاك. هما وشين كده. حاول تهتم بالحروف دي كده، اللي هي جنب الرفارف، جنب الكبوت، الصباغه حلو كده هوي كده هوا بس كده. احنا ان شاء الله يتهوى فلاش تايم كده 10 دقايق برضه او 5 دقايق وننزل بتاني وش. هنا بعد فلاش تايم كده 10 دقايق
تاني وش. والورنيش ان شاء الله وشين برضه. الشفف دي مهمة انها بتخدع العين. دي هنا باليتات دي كده بترش طبعا زيها، يعني شفت انت لما يجي الزبون بتاعك تقول له خد شويه بويه اهم عشان لو حصل خربشه او حاجه، دي حاجه بردك زيها كده اهو، بس ده لزق بقى، نظام لزق ستيكر واخد بالك، بيتقطع على شكل الخربوش، يعني هو مرسوم في الظهر كده دواير وحاجات ومثلثات يقصقص على شكل الخربوش وتبدا تلزق، وضد الميه ما بتحلوش، يعني ستيكر بيتلزق على قد الخربوش زي يعني ايه حاجه كده ايه، بتبسط الزبون بتاعك بتروق عليه يعني. هنا كده الامور الحمد لله تمام زي الفل. عايز بقى تنزل وش عفر اللي هو المزدي كود ده والضرايع كود اهو عادي، وحتى وهو حنين ممكن يعني، وممكن لما ينشف لما البويه تنشف هو تنزل، لكن اهو عادي مفيش مشاكل ان شاء الله. وممكن ما تنزلش الوش ده مش ضروري، الاكسرام حلو معاك ما فيهوش اي بقعه ما فيهوش اي حاجه، الامور الحمد لله تمام خلاص، مش لازم الوش العفره يعني. ان شاء الله كده جاهزين على الكلير كوت. والله الكلير كوت 2 بار 2.2 من 10 كده او 2.1 من 10. بسم الله. وش ونص بامر الله، يعني تقفيل من اول مره، مش هندي وش ونرجع ننزل وش تاني. هي الورنيشه دي بتترش كده اهو، تقفيل من اول وش. طلعنا اهو تمام. نقوم جايبين الثاني اهو، هي بتترش كده، ورنيشها يعتبر ما بتاخدش تينر اصلا، ممكن تكون بتاخد 5% او ما بتاخدش احيانا. يفضل في الورنيشات اللي هي يو اتش اس يا رجاله، اللي هي الصلابه عاليه جدا في طبقات اللون اللي تحت، تنزل بشويه مصلب على البيس كوت بشرط انك ترجع للدعم الفني. لكن الورنيشات اللي اتعاملنا معاها اليو اتش اس يقول لك في طبقات البيس كوت اللي تحت انزل بشويه مصلب 5% مثلا او كلام من ده. ان في حالات بننزل فيها مصلب زي لما نيجي نرش دواخل كبوت عشان يطلع نص لمعه. بسم الله. بص اهو شايفين اهو، بناخدها هي تاني اهي. بصوا هنا بقى، نحاول هنا واحنا بناخد دي بقى ايه شفه اهي. بصوا بنيجي هنا اهو ما بنحملش على الحروف دي هنا ولا دي عشان ما يعملناش حبال هنا اهو، خط كده. ارفع ايدك بص اهو الهواء شغال لكن مفيش ايه دهان طالع. خش تاني نفس القصه اهو.
اللي عنده اي اضافه اي استفسار يسيب في التعليقات. ورنيشات اليو اتش اس ارجع للدعم الفني بتاعك، عشان في يعني اخ كريم معانا الله يبارك له وحضرنا في الموضوع دون، يعني ان هو كان جايب ورنيشه يو اتش اس اللي هي الصلابه العاليه جدا اللي هي ضد الخربشه، رشها وقدر ربنا ان هي يحصل فيها تقشير. كلم الدعم الفني ناس محترمه جدا، ادوا له طبعا خامات جديده ويعني رضوه بصراحه، الله يبارك لهم. يعني هنا بقى الدعم الفني بيفرق في حاجات زي كده. قالوا له ادام الورنيشه يو اتش اس اللي هي الصلابه عاليه جدا ضد الخربشه، يفضل انك تنزل على طبقه البيس كوت شويه مصلب بنسبه الدعم الفني بتاعك هو اللي بيكون عارفها، تقريبا 5% في اول وش وتاني وش. اخر وش اللي هو الوش العفره ده بقى مش عارف بصراحه، بس متهيألي يعني يفضل لا في اخر وش، لان المصلب ممكن يخلف لك في الحبايه، فدايما تراجع الدعم الفني في النقطه ديت. وفي الوان المصلب مش هيفرق فيها زي الالوان اللي مش داخلها المونيات، وهو المصلب ان شاء الله مش هيفرق في المونيات ولا حاجه، يعني انت هتحط اصلا ده 5 وهو شفاف، ولكن احنا بنقول ايه ممكن يفرق في ايه تصلب الحبايه بسرعه ما تلحقش تريح مش عارف ايه، فتخلف في انعكاس الاضاءه بتاعتها كلام من ده، ولكن مش اللي هي تعمل بقع يعني او كلام من ده. راجع دايما الدعم الفني. بفضل الله تم كده الموضوع يا رجاله. يا رب يكون الفيديو سهل ومفيد. اللي عنده اي اضافه اي استفسار يسيب لاخواته في التعليقات. ودي طبعا كده تاخد الورنيش زيها هي كمان. تستنى بقى 10 دقايق كده وربع ساعة وترفع سخن، ما ترفعش سخن على طول عشان ما يحصلش تدبيس او كلام من ده او تنفيس والحكايات دي. طبعا ديت هنا في لزقه هنا اهو، الورقه دي احنا ملزقينها على الحرف الباكيته اللي لونها اسود، وبعد ما لزقناها شدينا شريط لزق ايه اللي هو التحديد، يعني بعد 5 دقايق او 10 دقايق من الرش كده بنبدا اللي احنا ايه نشيلها كده هون، عشان خاطر لو الدهان نشف عليها لا قدر الله ممكن يشلع او حاجه، خصوصا لو انت نازل برايمر بلاستيك اللي هو ال2K اللي بياخد مصلب، لانه بيعمل فيلم عالي، الفيلم بتاعه بيعمل حوالي 30 او 35، انما الادهيشن برموتر ده بيعمل حوالي من 5 ل 10 مايكرون، يعني مش هيكون عالي على اللزق. بسم الله على مهلنا واحده واحده كده اهوت. الفيلم بتاعه مع الفيلم بتاع اللون مع الفيلم بتاع الورنيش كل دون ممكن بعد ما الدهان ينشف تيجي تشيل تلاقيه لا قدر الله ايه شالع، عمل لك هنا كده ايه تقشير، شال الفيلم بتاع البرايمر مع اللون مع الورنيش وطلع، انما وهو طري وهو لسه حنين كده اهو ان شاء الله ما يشلعش، مفيش منه خوف يعني او اي حاجه. فتنتبه لحاجه زي كده. ولو نسيت وسبتها حاول انت ايه بقى قبل ما تجازف تشيلها ممكن تحددها بقطر او تبوشها بميه، في ناس بتعمل بالقطر كده يعني، لكن اسلم حل انك بعد ما تخلص رش تشيلها على طول، ولكن تكون محاذر ومخلي بالك بالراحه عشان ما تلطش هنا او هنا، على مالك كده ونسمي الله. بفضل الله تم كده الموضوع. اللي عنده اي اضافه اي استفسار يسيب لاخواته في التعليقات. ما تنسوناش في الدعاء، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.